سالم يحسم خلافه مع نيمار على شارة الهلال. أزمة إدارية تحرج النصر. رد ناري من تاليسكا على الجماهير. كاسترو يوقف إعارات اللحظات الأخيرة لدوري يلو. كريستيانو ينفرد بصدارة هدافي الدوري السعودي. السلام عليكم جماهير الكرة السعودية، وأهلا بكم في نشرة جديدة من قناة كرة سعودية. نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. رد سالم الدوسري نجم فريق الهلال برسالة ضمنية على الأنباء المتداولة عن خلافه مع البرازيلي نيمار دا سيلفا المنضم حديثا لصفوف الزعيم على شارة قيادة الفريق الأزرق. ونشر سالم الدوسري على حسابه عبر تطبيق سناب شات صورة تجمعه مع نيمار في رسالة لنفي أي خلاف بين الثنائي. وترددت أنباء خلال الساعات الماضية عن وجود خلاف بين سالم الدوسري ونيمار بسبب رغبة المدير الفني خورخي خيسوس في منح شارة قيادة فريق الزعيم لنجم باريس سان جيرمان السابق بدلا من سالم، لكن رسالة سالم الدوسري تنفي أي خلاف حتى الآن على شارة القيادة، بينما أبدى اللاعب تعاونه مع زملاء الفريق حين ترك ميتروفيتش يسدد ركلة جزاء بدلا منه. وكان نيمار قد شارك للمرة الأولى مع الهلال بعد انضمامه خلال فترة الانتقالات الصيفية الماضية، حيث دخل كبديل في المباراة التي فاز بها الزعيم على الرياض بسداسية مقابل هدف في إطار الجولة السادسة من بطولة دوري روشن السعودي. يستمر الحديث بشأن الكواليس الإدارية في نادي النصر خلال الموسم الحالي الذي تسعى الإدارة خلاله أن تضع الفريق الأول على طريق الانتصارات. وتداولت الجماهير عبر وسائل التواصل الاجتماعي صور يظهر خلالها فريق الشباب لنادي النصر يخوض مبارياته دون أن يرتدي الإصدار الجديد من قمصان الفريق الأصفر، وظهر النصر يلعب بالقميص الخاص بالموسم الماضي لتثير تلك التفاصيل الإدارية. انتقادات الجماهير تجاه الإدارة تنصب على الاحترافية، حيث يلعب النصر هذا الموسم بقمصان من إنتاج شركة ملابس رياضية مختلفة عن الموسم الماضي، موجود لتخريب المنظومة ويجب أن يرحل سريعا، وغيرها من التعليقات السلبية التي وجهها عدد كبير من جمهور نادي النصر تجاه نجم البرازيلي أندرسون تاليسكا بعد ظهوره في بداية الموسم الحالي بوجه باهت. ولكن الوضع تغير الآن، وغاب تاليسكا لمدة طويلة عن الملاعب بسبب الإصابة، ليعود ويشارك في انتصار النصر على الرائد ب3 أهداف مقابل هدف واحد بالجولة السادسة من منافسات دوري روشن. وبعد مشاركة أندرسون بدقائق معدودة أطلق قذيفة من خارج منطقة الجزاء لم نرها إلا وهي في مرمى الرائد في هدف مذهل ورائع نال إعجاب جميع من شاهده. هدف النجم البرازيلي في مرمى الرائد ذكر جماهير النصر التي هاجمته بقيمته بالفريق بعدما نساه الكثير منهم ليجعلهم يطالبون برحيله بسبب عدم ظهوره بالمستوى المطلوب في مباريات معدودة هذا الموسم. السؤال الآن، هل بالفعل نسي جمهور النصر ما كان يقدمه تاليسكا للفريق؟ لو الإجابة نعم، علينا أن نذكرهم بما كان عليه الفريق في وجود أندرسون الموسم الماضي. وفرض نجم البرازيل نفسه الموسم الماضي هدافا للفريق في بطولة دوري روشن السعودي، وكان مؤثرا بشكل كبير جدا ولا غنى عنه في تشكيلة الفريق. وبعد الاتهامات التي تم توجيهها لتاليسكا بأنه يريد تخريب منظومة النصر لأن العالمي نجح في التعاقد مع نجوم خطفوا منه الأضواء، وأنه يريد أن يرحل ولذلك لا يقدم المستوى المطلوب، رد على الجميع عمليا بهدف خرافي في أول ظهور له بعد الإصابة. ونجح تاليسكا في إخراس جميع الألسنة التي كانت تهاجمه ليؤكد على أن مستواه يؤهله للعب في أفضل الأندية، وقد يكون برشلونة الذي تم عرض خدماته عليه ولكن لم تتم الأمور. وخلال فترة الانتقالات الصيفية الماضية أكدت صحيفة سبورت الإسبانية على أنه من الممكن أن ينتقل تاليسكا إلى صفوف برشلونة الإسباني بعد أن قام النصر بعرض خدماته على الفريق الكتالوني. وجاء رد تاليسكا على الجمهور النصراوي عمليا وليس تصريحات أو تلميحات، وهو الأمر الذي يؤكد على أنهم يمتلكون لاعب رائع يستطيع أن يضيف الكثير للعالم.
أوقف البرتغالي لويس كاسترو مدرب النصر السعودي إعارات عدد من لاعبي العالم إلى أندية دوري الدرجة الأولى قبل غلق الميركاتو مساء الجمعة. وذكر موقع كورة أن إدارة نادي أحد قد طلبت استعارة خالد الغنام لاعب النصر لمدة موسم مع أحقية الشراء مقابل 12 مليون ريال باستشارة مدير الكرة الجديد حسين عبد الغني. وأوضحت المصادر أن طلب أحد قوبل بالرفض من قبل مسيري النصر بعد أن طلب كاسترو الاحتفاظ بجميع العناصر لحاجته لهم بسبب كثرة المباريات وتداخل البطولات. وفي ذات السياق أغلقت إدارة النصر ملف انتقال الظهير الأيسر محمد قاسم لصفوف القادسية بعد امتناع اللاعب وحاجة المدرب لخدماته نظرا لعدم استقطاب الفريق النصراوي لأي ظهير خلال الميركاتو الصيفي، وباستثناء مختار علي وعبد الفتاح آدم ومنصور الشماري وماجد قشيش وفهد الزبيدي لم ينتقل أي لاعب من صفوف النصر إلى فريق آخر في الميركاتو الماضي. وطلب كاسترو بضرورة الحفاظ على جميع اللاعبين المتبقين نظرا لحاجة الفريق لكل اللاعبين في ظل مشاركة النادي في 4 مسابقات الدوري وكأسي الملك والسوبر بجانب دوري أبطال آسيا. ساهم البرتغالي كريستيانو رونالدو قائد النصر في فوز فريقه أمام الرائد ضمن الجولة السادسة من دوري روشن السعودي للمحترفين، وسجل دون الهدف الثالث للنصر في المباراة التي انتهت بفوز العالمي ب3 أهداف مقابل هدف ليرفع صاروخ ماديرا رصيده إلى 7 أهداف في صدارة هدافي الدوري. وحرص نادي النصر على الإشادة بمستوى القائد البرتغالي كريستيانو رونالدو الذي ساهم في فوز فريقه الرابع على التوالي في دوري روشن السعودي للمحترفين. ونشر الحساب الرسمي لنادي النصر عبر منصة إكس صورا لكريستيانو رونالدو وعلق عليها: هو التاريخ، هو الأرقام، لاعب نادي النصر السعودي كريستيانو رونالدو. قال الصربي ألكسندر ميتروفيتش مهاجم الهلال إنه أوصى أحد لاعبي يوفنتوس بالانتقال إلى دوري روشن السعودي للمحترفين. وأضاف ميتروفيتش في تصريحات لصحيفة لا جازيتا ديلو سبورت: نصحت دوسان فلاهوفيتش مهاجم يوفنتوس بالانتقال للدوري السعودي. وتابع: الأمر يعتمد على رغبة دوسان فلاهوفيتش، لقد تحدثت معه في المنتخب الصربي على السعودية ونوه: رأيت فلاهوفيتش سعيدا للغاية ويركز بشكل كبير مع السيد العجوز. ولفت إلى أن فلاهوفيتش أفضل مهاجم في الدوري الإيطالي، فهو يمتلك القدرة على تسجيل الكثير من الأهداف. وزاد ميتروفيتش: فلاهوفيتش يحتاج دائما للعب والمشاركة مثل جميع المهاجمين، وأن يحظى بدعم الفريق من خلال التمريرات والعرضيات. وأتم دوسان فلاهوفيتش لاعب قوي، لكنه يحتاج إلى دعم كيازا وكوستيتش ولوكاتيلي. طلب اللاعب حسين القحطاني نجم فريق الشباب من إدارة ناديه تحديد مستقبله قبل دخول الفترة الحرة في عقده الحالي. وأفادت صحيفة الرياضية السعودية بأن حسين القحطاني لاعب وسط الشباب قد طلب من وكيل أعماله الاجتماع مع إدارة نادي لحسم مستقبله. وأوضحت الصحيفة أن حسين القحطاني يتطلع لمعرفة موقفه في الشباب قبل دخوله الفترة الحرة مطلع يناير المقبل، والتي تسمح له بالتوقيع لأي ناد دون الرجوع إلى ناديه الأصلي. وأضاف المصدر ذاته أن حسين القحطاني يريد الاستمرار في صفوف الشباب، ولكنه يطلب تقديم عرض بقيمة مالية أعلى مما يتقاضاه حاليا إلى جانب ميزات أخرى ستناقش خلال اجتماع وكيله بإدارة النادي خلال الأسبوع الجاري. وكان حسين القحطاني قد انضم لصفوف فريق الشباب السعودي في صيف 2020، حيث وقع عقدا يمتد ل4 أعوام قادما من الفيصل. ويعد حسين القحطاني من العناصر الأساسية والمهمة في تشكيلة الشباب بالموسم الحالي. حسم النجم البولندي الكبير روبرت ليفاندوفسكي مهاجم نادي برشلونة الإسباني موقفه من الانتقال لأحد أندية الدوري السعودي للمحترفين بعد ارتباطه به طوال الميركاتو الصيفي الماضي. وقال ليفاندوفسكي خلال تصريحات نقلتها صحيفة أس الإسبانية عندما سئل عن موقفه من اللعب في المملكة: أنا سعيد للغاية في برشلونة، في الفريق، في المدينة، مع عائلتي كشخص أنا سعيد.
وواصل اللاعب: قبل برشلونة كنت مجرد آلة، وهنا أصبحت أكثر إنسانية. لم يعد الهداف القاتل ومحطم الأرقام القياسية مع البارسا كما كان مع البافاري. وواصل موضحا: قبل جائحة كورونا كانت فكرة اللعب في الدوري الأمريكي موجودة في ذهني، لكن بطريقة ما غيرت رأيي بعد ذلك، وبعد الانضمام للبارسا من الصعب تخيل الانتقال إلى هناك. واسترسل: من وجهة نظري فإن الشيء الأكثر أهمية في هذه المرحلة من حياتي المهنية هو الاستمتاع بوقتي على أكمل وجه، فتحطيم الأرقام القياسية لم يعد هدفي الرئيسي.